هل في زمن الاخوان او كما تحب ان نسميه زمن التيارات الاسلاميه ستفتح الجبهات مجددا مع اسرائيل بما في ذلك الجبهه المصريه الاسرائيليه كي نحول القدس الى عاصمه الولايات العربيه المتحده إيه ليس شرطا ابدا أن تحرر فلسطين أو تعود الولايات المتحدة العربية ليس شرطاً أن تكون بالسلاح وبالحرب كيف لك؟ نحن كمسلمين لسنا دعاه حرب إنما نحن دعاه سلام نحن نريد أن نأخذ حقنا كيف لك أن تأخذ حقاً من دولة كإسرائيل إلا بالحرب؟ أنا لم أقل أنني سآخذ حقي بالسلام، أنا أقول أن هذا هو الخيار الأول لي الخيار الأول للمسلمين هو السلام فإن لم يكن السلام فليس مانع من الحرب، أهلاً بالحرب فكيف لمسلم من يعني من دعاة السلام أن يفتي إذا التقيت بإسرائيلي في الشارع فاقتله إيه إذا كان هذا إيه الصهيوني يقاتلني ويحتل بلدي ويحتل وطني ويقتل بني وطني وبني ديني وبني إنسانيتي فالعين بالعين والسن بالسن والمثل بالمثل والبادي أظلم طيب أين دعاة السلام ولسنا دعاة الحرب؟ نحن قدمنا يد السلام وقدمنا السلام ورفض السلام ماذا تفعل؟ أين قدمت السلام؟ كل هذه السنين مصر لم تقدم السلام؟ كل هذه السنين مصر لم أنت مع كام ديفيد أو ضد كام ديفيد؟ إيه أنا ضد كام ديفيد أنت ضد السلام؟ لا إطلاقاً هذه معادلة خاطئة تماماً هذه من اتى بالسلام اليس <applause> كاتفاق كام ديفيد اتى بالسلام هذه معادله خاطئه ريت بس بتجاوبني على سؤالي اليس اتفاق كام ديفيد هو من اتى بالسلام الى مصر؟ لا اطلاقا من اتى بالسلام حرب 6 اكتوبر هي التي اتت بالسلام لو لم تكن حرب 6 اكتوبر وانتصار المصريين في 6 اكتوبر ما جاء السلام لماذا لم ياتي السلام قبل حرب 6 اكتوبر كيف جاء السلام جاء السلام بانتصار المصريين عبر في حرب 6 أكتوبر عبر جاء السلام عبره 6 أكتوبر وبعبور القناة عبرنا إلى السلام ولو بقينا لم نعبر القناة ما عبرنا إلى السلام من أدبيات الإخوان التي لا يستطيع أن يتخلوا عنها الخلافة الإسلامية وسيادة العالم نعم فأذن سنكون في يوم من الأيام فأذن سادة للعالم فأذن